الدوريات الأوروبية عادت حاملة معها الإثارة. قناة واحدة تجعلكم على اطلاع بآخر مستجدات الساحرة المستديرة، الأسرع في عرض الأهداف، تسليط الضوء على مواهب غير معروفة، تمارين للاعبي كرة القدم وشرحها. لمتابعة آخر المستجدات لا تنسوا الاشتراك في قناة فوتبول سبورتيف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم جميعا؟ إن شاء الله الجميع بخير. اليوم راح نحكي عن مانشستر سيتي، يعني مشكلة الفريق حاليا، مشكلة فريق مانشستر سيتي، وليش حاليا مانشستر سيتي ليس مثل مانشستر سيتي الموسم الماضي، وليش حتى الموسم الماضي مو مثل الموسم الماضي اللي قبله، وليش فريق مانشستر سيتي عم يتراجع مستواه. راح نعرض لقطات من مباريات من هذا الموسم بحيث نستدل باللقطات على الكلام اللي راح نحكيه. طبعا أغلب الناس اللي بيتابعوا مباريات الفريق أو فقط عم يشوفوا نتائج الفريق بيحكوا عن شغلتين، إنه الأولى المدرب فاشل، يعني ما بيحسن يجيب شي جديد، نفس الخطة أو مرات بيسوي خطط جديدة، خطط يعني يعني شلون بيقول فلسفة زيادة عن اللزوم ما في داعي له. وبعضهم بيقول إنه الدفاع هو دفاع فاشل، هو اللي بيتحمل كامل الأخطاء، يعني دفاع السيتي ضعيف جدا. وأنا برأيي كمتابع ومشجع لفريق مانشستر سيتي، يعني المشكلة ما هي بحد ذاتها في المدرب، يعني المشكلة ما هي فقط في المدرب. المدرب ممكن يعني المدرب مو كل مباراة ممكن يكون رأيه صحيح، ممكن يكون في عليه خطأ حق كبير. ولا في النقطة الثانية اللي هو دفاع السيتي، المشكلة هو أصلا المشكلة الأكبر والأعظم اللي هي خلت الفريق يتراجع كتير للأسف هي مشكلة الهجوم. وأنا هلق عم بشوف كم فرص للسيتي بهذا الموسم، 6 مباريات سواء تعادل أو هزيمة، 6 مباريات من أصل 12 جولة، يعني ما في هجوم صريح، ما في هجوم مثل هجوم قبل، هجوم حتى المواسم اللي قبل اللي كان فريق مانشستر سيتي يفوز في مباراة 4 و5 أهداف. يعني هذا الموسم فقط بدون ما أرجع عن الموسم الماضي، يعني إذا المهاجمين عم ينفردوا بالجول وما في عندهم إنهاء صحيح أبدا، فهذا ما بيتحمل غلط المدرب أو المدافع في مباراة، يعني في المباراة نفسها. يعني إنه إذا المدرب يعني عم يحط الخطة صحيحة، وإذا الدفاع مثلا عنده لنفرض أغلاط، ولكن ما بيتحملوا غلط اللي هو الإنهاء عند المهاجمين. إذا الإنهاء عند المهاجمين صفر، يعني الفرق بين مانشستر سيتي وفريق توتنهام في مباراة امبارح اللي لعبوها قبل مدة، يعني قبل أسبوع، مانشستر سيتي هجم على الجول عن فريق توتنهام 21 فرصة، وتوتنهام 3 فرص أو 4 فرص حطوا جولين، مانشستر سيتي انتهت صفر، ما حسن يحط ولا جول. يعني المشكلة ما يعني الخطة صحيحة، الاستحواذ صحيح، بس المشكلة إذا عندك رحيم ستيرلينج عنده الإنهاء مو يعني ضعيف جدا، إذا عندك جيسوس نفس الشيء. يعني حتى المعلق حكى قال ما لم يبقى شيء إلا أن دي بروين يعرض الكرة ويروح هو يحط الكرة بنفسه. يعني مانشستر سيتي عم يهجم في المباراة 10 و15 هجمة على الجول، وبيوصل 50 عرضية، والاستحواذ 70، ومرات بتنتهي بواحد إذا حط واحد أو مرات صفر. يعني الموسم الماضي بدوري الأبطال لما طلعنا من فريق ليون، كل الناس صار يحكوا عن المدرب، صار يحكوا على الدفاع. طيب ليش ما بتحكوا على فرصة رحيم ستيرلينج بالدقيقة 87 اللي هي الجول فاضي؟ حتى المعلق قال لو أنا موجود كنت حطيته، وما حطه. لو حيطت الجول بالدقيقة 87 كانت فرقت النتيجة 100%. دقيقة 87 وانت عم تحط جول التعادل، كان فرقت، ما كان يعني ما كان يعني غالبا ما بيخسر وقت الفريق هون. يعني انت هون الجول فاضي، يعني اذا الجول فاضي ما حطيته. يعني نحن المواسم الماضية كان إيشو كان ممشي الفريق، كان نفس الشيء، كان في أغلاط في الدفاع. المواسم الماضية كان دفاعنا نفس الشيء، دفاعنا مو هالقوي، والمدرب نفس التكتيك، ولكن كان اللي عم يغطي هو الإنهاء الصحيح اللي عند المهاجمين. كان الإنهاء عند سانيه، ولا عند الإنهاء عند رحيم ستيرلينج، ولا حتى أجويرو قبل ما ينصاب، كان الإنهاء يعني كان من أصل كرتين بيحطوا جول. يعني كانت تنتهي المباراة إذا حطوا علينا جولين نحن عم نحط 4.
يعني يعني هي المسألة خير وسيلة للدفاع الهجوم، يعني صحيحة. انت مرات انت ما بدك تفكر انه دايما دفاعك بده يشيلك. يعني هذه المباراة الماضية لعب توتنهام ضد ليستر سيتي نفس الطريقة، انه على الهجمات المرتدة ودفاعنا هو بيشيلنا. غلطين من الدفاع، غلط واحد حط على نفسه لاعب توتنهام، والغلط الثاني حطه فاردي. يعني انتهت 2-0 لانه ايش؟ اعتمد على الدفاع واعتمد على الانهاء المهاجمين. هو صحيح انهاء المهاجمين عند توتنهام رهيب، من اصل 3 فرص بيحطوا جولين، ولكن انت ايش بيضمن لك انه الدفاع ما يغلط؟ غلط واحد بيكلفك جول. اذا ما كان عندك هجوم قوي يحط جول، بدل الجول اللي عم بيعوض الغلط الدفاع او غلط الحارس، ما انت ما راح تفوز في المباراة. مستحيل، بيضيع بيخسر، معروفة هالقاعدة. مشكلة الهجوم أكبر بكتير من كونها مشكلة دفاع أو مدرب. ولو المهاجمين تبع السيتي حطوا من أصل 3 فرص جول واحد، لكان دائما فاز السيتي بنتيجة 4 أهداف. حتى ممكن إذا أكل هدفين بيحط 3. يعني تخيل مباراة توتنهام 21 فرصة وما حطوا ولا جول. في مشكلة في الدفاع، ما بقولك ما في مشكلة، في مشكلة في المدرب بعض الأحيان. أنت إذا كنت عم تلعب نظامي كل شيء، اعطي كل شيء خطة صحيحة، وجتها 5 فرص ولاعبينك الهجوم ما حطوا منه ولا جول، طيب وين الحق على المدرب هون؟ هون ما في حق على المدرب. هون صحيح الناس بيحملوا الحق على المدرب، بس لو بيفكروا هو الحق انه اللاعبين ما كانوا بمستواهم. والمشكلة انه المهاجمين السيتي حاليا ما مستواهم ابدا، ولا يليق انه يكون هالمهاجمين فريق مثل فريق مانشستر سيتي اللي كان في المواسم الماضية ينتصر ب4 جوال و5 جوال. يعني ما يطلع من المباراة غير 3 جوال و4 جوال لآخر دقيقة هو عم يصنع فرصه وبيحط جوال. سامحوني طولت عليكم بالكلام، بس حبيت أنوه إنه على الهجوم هي مشكلة أساسية، ومشكلة المدرب والدفاع هي مشكلة ثانوية حاليا. إذا عندكم رأي آخر اكتبوا لنا في التعليقات، ممكن نستفيد من تحليلاتكم. الله يعطيكم العافية، الله يجزيكم خير. السلام عليكم. You